ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيت نحكي لكم على برامج رمضان. كيما على بالنا كي قرب رمضان les artistes كامل يبداو يوجدوا des séries ولا des caméras cachées، puisque l'artiste غير في رمضان يبان، وتلقى les caméras cachées هما اللي مسيطرين، تسمى كاينين بزاف. وماشي caméra cachée، caméra cachée. Capable هذوك اللي داروا caméra cachée يستناوك حتى تموت باش يقولوا لك بلي راهي caméra cachée. ربي يهديهم. لا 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 لا. الليلة تخلص عليك مال. يا مات يا ودي caméra cachée برك. وكاين تاني برامج تاع الطبخ اللي انا نعتبرهم اكبر مكارين في العالم، puisque الحلقات تاعهم يفوتوهم قبل الفطور. علاه ترى نشوف ما راح يديروا لنا حاجة جديدة. السلام عليكم، معكم الشيف حميده. كما راكم اليوم تشوفوا رانا بالقميص، صحة رمضانكم، وبقى تقول واحد 3 سوايع على الفطور ان شاء الله. اليوم جبتكم وصفه خفيفة ظريفة. Bon، اول حاجة تحكموا تقصوا الخبز، تقصوه هكذا، enfin قصيناه. بعد ما قصينا الخبز تحكموا النوتيلا، هذيك النوتيلا هذيك تكون ذايبه هكذا، تكون الله يبارك يا. تحكموا مغرفه كبيرة، مغرفه من هذيك النوتيلا هذيك، هذيك ديروا هكذا، تقفلوا على النوتيلا، طلع فريجيدار، جيبوا ما بارد، جيبوا ماء، ديروا الماء في الكاس، ولا ثاني تدعموها بالبن. Alors نجيبوا البن، وهنا وصلنا la fin تاع حصتنا، ثقيل وواعر. Alors صحة رمضانكم، صحة فطوركم، السلام عليكم. يا اخي كوبيت والله يا حرام عليك يا شاف، كنت كيبيك يا. شوف روح تفرج المسلسلات ينسيو الكميك، حتى هما تبالي ما يصلحوش. Puisque في الدراما تلقاهم هكا، او ملكتي يا المرا اللي توالميني دخلتي لي في قلبي direct، وراهو التليفون اللي سلفتولك البارح كي تحطي en panne. والمسلسلات تاع l'action جماعة بروسلي bah tout simplement تلقاهم هكا، وكيفاه مالا جاييني في 3. هيا اوتس اوتس اوتس، هيا اوتس اوتس، coupez coupez، جات مليحة شافة. ومن تاع الضحك فيهم اللوج. هيا اسمعوا الاخرى تاعي، اخر ما انتجت في السكاتش تاعي هذا. مالا قالك واحد كان يمشي زود طاح نظرة. مضحكش مبالي اني نطور في الاخر تاعي. وماشي كامل les séries اللي راح يجوزوا في رمضان فاشلين عيانين غير صالحين للمشاهدة. با كاين هذوك les séries اللي يصلحوا كيما الواعره، 10/10، تحت المراقبة، و تحت ضرب الصول غلطه هذه. وكاين وكاين وكاين. والنصيحة تاعي ليكم ما تخليوش البرامج التلفزيونية هذه تلهيكم على الدين تاعكم، وكي تمدوا للدين تاعكم حقه هذيك الساعة à l'attaque على les séries. C'est bon، هنا وصلنا la fin تاع la vidéo. ما تنساوش تدعموني ب j'aime و commentaire. صحة رمضانكم نتوما اللي راكم تفرجوا فينا، صحة رمضانكم الفريق عامل بودكاست ارابيا.